قد مسؤوليته، انسان بيحترم نفسه، انما انسان كل شوية بحاله تعاتبي مين؟ Oh my God، اقسم بايات الله ما شفتها. شو بتردي؟ والله شو بدي ارد عليها؟ هي بتقول انك منك متزنة. شو يعني مرتزنه؟ متزنة يعني منك متزنة بما معناه يعني منك طبيعية. منك طبيعية يعني هيدا. لا، لانه ما اقعد، لما اقعد مع ناس ما بعمل. قولي كيفك يا لطيفة؟ كيفك فله؟ لا، كيفك يا لطيفة؟ كيفك يا لطيفة؟ منيحة بجد بجد منيحة. قالت لطيفة انه ما بتحكي معك لانه منك واعية يعني، وسالتها الاعلامية شو يعني باخذ مخدرات يعني ولا اشرب او كحول ولا اشرب كحول يعني؟ في حد بيشرب اكثر منها يعني؟ او في حد ما